لكن لا يقبلون، والرسائل اللي قاعد نسمعها والكل يسمعها ان موضوع الحكومه المنتخبه خط احمر، وهم يبون هذه سلاح بيدهم يمسكون فيه التاجر، يمسكون فيه المواطن. لذلك هذه منطلقاتهم في رفض الحكومه المنتخبه. اما منطلقات الشعب الكويتي في المطالبه بالحكومه المنتخبه كثيره، لكن انا راح اعرج على بعضها. اول منطلق ننطلق منه كمطالبه بالحكومه المنتخبه تصريح السفيره الامريكيه السابق لما قالت من يدير الدوله في الكويت وبعض المتنفذين سوف يساهمون بانتهاء يكون توافق بين جميع الكتل. قبل أن نتكلم لماذا نحن نريد الحكومة المنتخبة يجب أن نعرف أمر آخر. لماذا لا تريد الأسرة الحاكمة الحكومة المنتخبة؟ وهذا مربط الفرس، وهذه النقطة المهمة. الأسرة الحاكمة تعتقد أن رئاسة الوزراء وما يسمى بوزارات السيادة هي من حقها الطبيعي ولا ينازعها به أحد. ليش يبون رئاسة الوزراء ووزارات السيادة؟ حتى يكون لهم دور فاعل في السياسة، حتى يقولون حق التاجر إذا تبي المناقصات ترى إحنا عندنا الأمر هذا، حتى يقولون حق النائب إذا تبي معاملات عندنا الأمر هذا. للأغلبية البرلمانية بتشكيل الحكومة، مع إضافة بعض القوانين المتمثلة بإشهار الأحزاب وتعديل النظام الانتخابي بما يتحقق أو بما يحقق التمثيل أو القوائم النسبية والمشاريع السياسية. لذلك نحن نتحدث عن أمر يسمح به الدستور، وإن لم ترضخ أو تقبل السلطة بهذا الأمر كان لزاما أن نرفع شعار تعديلات دستورية لضمان حكومة برلمانية منتخبة. في مفهوم دائما يروجون له السلطة وأتباعها المعلنين والمتسترين لتخويف الشعب من الحكومة المنتخبة، قاعد يصورون للناس نقصد بها الحكومة البرلمانية. هذه المصطلحات نقصد بها الحكومة البرلمانية التي جاءت بيانات الأغلبية السابقة مطالبة بتحقيق الحكومة البرلمانية من خلال نظام برلماني متكامل. وهذا الأمر ما جبناه من عندنا، هذا الأمر نص عليه الدستور أو تحديدا المذكرة التفسيرية. المذكرة التفسيرية أشارت إلى أن نظام الحكم في الكويت ديمقراطي، وهو مزيج بين النظام البرلماني والنظام الرئاسي، ويتجه نحو النظام البرلماني، ومع مرور الوقت يجب أن يتحول هذا النظام